اليوم غادي نهضر على واحد لو سيت ديال الاستطلاعات بحال لو سيت اللي كنت هضرت عليه قبل اللي هو جرين باترن بانتيرا. هذاك لو سيت ديال جرين بانتيرا دونك كنت ديجا هضرت عليه في شي فيديو، نحاول نخليه في لا بار دانفو. انا كيصيفط لك شاك جور مثلا هذا النهار شوفوا بزاف ديال يعني الا جمعتوهم كاملين تكون لو مينيموم واحد 6 دولار غير في هاد لا ماتيني ديال اللي كيصيفط ديال لي زونكيت. و فريمون ديك لي زونكيت اللي هما اميزونت، يعني فريمون انت كتجاوب وانت زعما مستمتع بهم، ماشي شي وحدين اللي كتجاوبهم وانت ما عاجبينكش. زعما انا فريمون كيعجبوني. سينو كاينه تقدروا ديروا لهم بحال يوغوف كما كنديروا اليوغوف. يوغوف كنخليهم حتى تيجمعوا في لي زيميل كاملين، كتمشي كدير في لا ريشيرش جرين بانتيرا دونك حتى كتخليهم كاملين حتى كيتجمعوا. الا يعني شحال مثلا تجلس مثلا في الويكاند وتجاوب على هذوك لي كيسيونير كاملين، يعني هذا صرف 93 دولار، هذا 64، هذا 75، هذا 72، هذا 07 65. انا ابخي ملي كتجاوب عليهم من بعد نهار ولا جوج كيبان لك في لو كريدي ديالك انه زادوك هاد لي سون كاملين. هو خاصك تكون اونيت في لا ريبونس، حيت كيكونوا دي كيسيون بياج باش يعرفوك واش نتايا مركز معاهم ولا غير كتجاوب غير اربيتريرمون صافي. الوغ لو سيت اللي غادي نهضر عليه هذا النهار سي بحال هذا جرين بانتيرا اللي هو هذا ماي ايو. غنحاول نخلي لكم لو سيت ديالو في لا بار دانفو. دونك فاش كتبدا كدير انه نمشي معكم ايتاب باغ ايتاب. دونك لانسكريبسيون الجرين بانتيرا وهذا ماي ايو بجوج خاصك تكون خدام بالفي بي ان، وفو ميو تخدم بلا فرانس باسكو هادو دي سيت فرونسي، دونك فو ميو تخدم الفرونسي. دونك هنا مثلا ندير انا ديجا عندي دي كونط هنايا، دونك ندير واحده غير ديمونستراسيون مثلا ايميل j'accepte. اوكي دونك الفي بي ان ضروري سينو ما يخدموش لك. اوكي دونك لا ها هو ديتيكتا لا فرانس بالفي بي ان. دونك لو جور مثلا نختار غير او بيف، نختار مثلا باش ما نتوضرش، نختار واحد نختار مثلا 2000 par exemple étudiant. donc voilà هنا عندك شي فوتو باغي تزيدها مثلا نختار شي وحده نزيدها في البروفيل. نختار هذه باغ اكزومبل. سي بون كيقول لك الا درتي غير اكتيفيتي الايميل ديالك باش كيما وريتكم في جرين بانتيرا انه الايميل ديالك كيصيفطوك هذوك لي سونداج كاملين اللي انت كتشوفهم كيجيو للايميل ديالك. حتى ما هي هو لا ميم شوز، يعني غير تاكتيفي الايميل ديالك كتربح 100 بوين. دونك فريمون هادشي غير في الانسكريبسيون. دونك فوالا هو هذا زي لي برا اس اي 2. اوكي سوفغاردي غنمشي الايميل ديالي ها هو فوالا. دونك ها هو لقيت هذا ندير كونفيرمي لادريس. فوالا كونتينيي. دونك شحال ولات عندي 0.10 دولار. هذه غير الايميل ديالي. باغ لا سويت كيقول لك الا جاوبتي على راسك البروفيل ديالك نعرفوك مزيان باش علاش باش يعرفوا البروفيل ديالك مزيان، باش يعرفوا اي نوع ديال لي سونداج اللي صيفطوهم لك اللي انت راك اديكوا معاهم اللي تقدر تجاوب عليهم. دونك فاش كتجاوب عليهم كتربح 500 بوين، فاش كتكونفيرمي كتربح 100 بوين، فاش كتانفيتي دي زامي ولا انت براسك كتقدر مثلا واحد حلو بيسي، واحد بيسي اخر، واحد بتليفون اخر، واحد بتليفون اخر. دونك بحال انفيتيتي راسك بزاف ديال لي زيميل. دونك كونسا كتربح على كل واحد كتربح 500 بوين.
دونك نمشيو مثلا هذا ديال الكيسيونير ديال البروفيل، نجاوبوا على باش يعرفوا زعما اين نوع ديال لي سونداج اللي غادي يبقاو يجيوك في لي زيميل. وفاش غادي يجيوك في لي زيميل غادي تمشي هنايا دير تكتب فوالا ماي ايو. دونك فوالا بحال كيما درنا في جرين باد، غيبقاو يطلعوا لك هنايا. دابا طلع لي اول واحد هو ديال اكتيفاسيون، ابري كيبقاو يطلعوا لك بزاف ديال لي زيميل، بزاف ديال لي سونطاج كتجاوب عليهم وتا هما اميزون. زعما فريمون انا فايته مجاوبه عليهم داكشي زوين. دونك كتجاوب عليهم و باغ لا سويت داكشي كيتكريديتا سور لو شون. ماشي بحال جرين بانتيرا مثلا جاوبتي على سونداج فيه مثلا $1، هذاك $1 ما تبان لك من نهار حتى من 24 ساعه حتى 48 عاد تبان لك انها تزادت في الصول ديالك. هذا لا، هذا جاوبتي عليه انستونطانيمون هذيك $1 كتبان لك في الكونت ديالك. دونك وبجوج بهم كيخلصوا الباي بال. دونك éditer le profil. Voilà la région نديرو مثلا بريطانيا، نديرو باغ اكزومبل بريست، نديرو مثلا فريستير. دونك ندير الكود بوستال 22200. نتوما تختاروا لا فيل اللي بغيتو، انا هادو حيت عارفاهم. دونك وي دونك diplôme supérieur. فوالا نو. شتي انا داير لك واش انت عندك سوسيتي باش يكتشفوا واش انت ايتوديون ولا خدام. مارك نيل نديرو باغ اكزومبل نديرو اون كوبل باغ اكزومبل دو بيرسون. راه غير كنعمر او بيف زعما. اوكي دونك شي appartement, voilà. Louer par exemple. اوكان لا، نحاولوا نيفيتيو هذيك اوكان باش يعطيوك بزاف ديال لي سونداج. نديرو مثلا لو شيان، نديرو سي سا دي فواياج واخا مع الكورونا ما كاين والو. شرطي بروميير كلاس. دونك اوكي donc recherche des informations, des ventes, les champs, messagerie, téléchargement. Voilà, téléphone portable, tablette, ordinateur, console, récepteur de jeu, aspirateur, climatiseur, sèche-linge, réfrigérateur, micro-ondes. Visa, assurance voiture, donc assurance maladie, assurance voyage, incident, maladie, camping, les livres, collection, sport, ordinateur, l'âge, couture, voyage à l'étranger, jardinage, cuisine, la nature, non, أعوذ بالله. Instagram, Twitter, avec un club automobile. Ok. 2 ordinateurs. On TV. Microsoft Linux. So. Et donc, sur les mobiles.
خاصكم تعقلوا على لي ريبونس باسكو كاين يكونوا شي حوايج اللي كيتعاودوا ويكون خاص داكشي يكون كويرون دونك فوالا. نشوف صباح. ستاش ديال خليك بريد. اشتينا دونك حاولوا تيفيتيو ديك اوكان باش يكون عندك بلوس دو شانس في لي كيسيونير. اوكي سي بون ملي دايرين هادو هكا دونك هاد العلامه هادي صافي ان كلشي تقاد. نرجعوا نشوفوا لي بوين شحال من عندنا. دونك ولات عندك 600 نقطه دونك زادتك هذيك 500 وهذه 100 دونك هادو ولات عندك 600 بوين اللي هي 0.6 دولار يعني 0.6 دولار. هذه غير في الانسكريبسيون هذه غير عمرتي البروفيل ديالك مازال لي سونداج يلا غادي يبداو يجوك في لي جيميل دونك و لي سونداج حتى هما سي لا ميم شوز كو بانتيرا. دونك غنحاول نخلي لكم في لا بار دانفو كيفاش دير لو لين ديال لانسكريبسيون في هذا ماي ايو والفي بي ان و لانسكريبسيون في و الفيديو ديال جرين بانتيرا. دونك علاش كنأكد على جرين حيت زوين وسهل وهذا حتى هو سي بريسك لا ميم شوز. دونك هي 0.6 ديري في لانسكريبسيون دونك عاد خلاص كتجاوب على لي سونداج و انستانتانيمون كيبانوا لك هنايا و حتى هو كيصيفط لك الباي بال لا هو جرين بانتيرا. Alors c'est tout باش ما نزيدش نطول في لا فيديو. Merci de votre attention, à la prochaine inchallah.